شباب تالتة اعدادي، ازيكم عاملين ايه؟ معاكم مستر جورج حلمي على قناتنا سبورت شانل. ان شاء الله هنبدأ النهاردة نوعية جديدة من الفيديوز اللي هي خاصة بحل اسئلة المحافظات او اسئلة امتحانات المحافظات. لكن احنا هنحاول نختار الاسئلة اللي فيها افكار غريبة شوية. يعني ايه افكار غريبة شوية؟ يعني اسئلة مش معتادين على حلها، او عشان تحلها انت محتاج آه، يبقى عندك كذا مهارة في الحل. فأنا حبيت أشارككم الأسئلة دي. طبعا وقت الفيديو عشان ما يطولش، فكل فيديو خاص بالأسئلة دي يعني هيبقى فيه حوالي 5 أو 6 أسئلة. لو ليك أي استفسار، أي حاجة مش واضحة في طريقة الحل في الإجابة، ممكن تكتب لي في الكومنتس اللي على الفيديو، وأنا إن شاء الله هجاوب على أسئلتكم أول بأول. عشان ما نضيعش وقت، خلونا نبدأ مع بعض على طول ب question number 1. طيب نبدأ مع بعض. problem number 1. A bus covers a distance of 120 km at a speed of 90 km per hour. Then it covers 105 km at 70 km per hour. Calculate the time needed to cover the whole distance. احنا عايزين هنا مين بقى؟ time needed to cover the whole distance. القصة ببساطة ان في عندي هنا two distances. خلاص، يعني في بس covered distance بكام؟ 120 كيلومتر، وبعد كده مشي distance تاني كام؟ 105 كيلومتر. بس الديستانس الاولى مشيها بسبيد معينه اللي هي 90 كيلومتر بر اور، والديستانس الثانيه مشيها بسبيد ثانيه اللي هي 70 كيلومتر بر اور. تمام؟ يبقى هنا عندي مسافتين مختلفتين وعندي سرعتين مختلفتين. طيب احنا عايزين مين؟ عاوزين تايم بتاع الهول تريب او الهول ديستانس، المسافه كلها، التايم الكلي. طب هنعمل ايه دلوقتي؟ اولا انت عندك طريقتين للحل. يعني ايه طريقتين للحل؟ يعني ممكن تحلها بكذا طريقه. يعني فور اكزامبل، خلينا نبدا كده نحاول مع بعض نشوف هتتحل ازاي بالطريقه الاولى. احنا قال لنا الديستانس او distance 1 d1 equals 120 كيلومتر، و v1 90 كيلومتر per hour. طيب و distance 2 105 كيلومتر، و v2 اللي هي السرعه الثانيه كانت 70 كيلومتر per hour. طب احنا كان عندنا قانون بتاع الافريج سبيد اللي هو السرعه المتوسطه، كان بيقول average speed equals total distance over total time. تمام؟ يبقى لو عايز التوتال تايم اللي هو الوقت الكلي او الزمن الكلي للرحله، يبقى total time equals total distance over the average speed. حلو. احنا عندنا التوتال ديستانس، عندنا التوتال ديستانس اللي هي d1 plus d2. طب هل احنا جبنا الافريج سبيد؟ لا، خد بالك، ما تقوليش الافريج، يعني الافريج سبيد حاجه، وانك تجيب لي التوتال سبيدز للسرعات كلها او مجموع السرعات كلها حاجه تاني. الافريج سبيد، افريج سبيد لو انت عندك سرعتين، نجيب ازاي الافريج اللي هو المتوسط بتاعهم؟ انت عندك v1 و v2. طب الافريج سبيد ايكوالز ايه؟ v1 plus v2 divided 2. جت منين 2 دي؟ دي 2 اللي هي number of speed، عدد السرعات. يعني لو مديك في البروبلم 3 سرعات v1 و v2 و v3، يبقى عشان تجيب الافريج سبيد v1 plus v2 plus v3 divided number of speeds، عدد السرعات divided 3. يبقى احنا عشان نجيب الافريج سبيد v1 plus v2 divided 2، يعني 90 plus 70 divided 2 equals 80 كيلومتر per hour. بس خلاص كده انت عندك الافريج سبيد وعندك التوتال ديستانس. يبقى total time equals total distance 120 plus 105 divided average speed اللي احنا لسه جايبينها حالا divided 80. approximately تطلع تقريبا 2.8 hours. 2.8 hours ده التايم بتاعنا. طيب عشان تشتغل بطريقة تانية هتستخدم أول قانون عندك في المنهج. الفيرست لو كان عندنا اللي هو بتاع السبيد، how to calculate the speed equal distance over time. فأنت عشان تجيب التايم يبقى time equal distance over speed. هتجيب التايم في أول distance، time equal distance over speed، وهتجيب التايم في المسافة التانية برضو time equal distance over speed. يبقى عندك time وتايم، time 1 وتايم 2 هتعملهم بلس، هيطلع لك على طول التوتال تايم، وهيطلع نفس الريزلت تقريبا، هيبقى 2.8 برضو hours. طيب number 2. A racer finished a race in 2 hours with average speed 25 km per hour. If the racer covered the first 15 km
in 1 hour. Calculate the speed after the first hour till the end of the race. طيب القصة عشان نبقى فاهمينها بس الأول. في متسابق خلص السباق بتاعه في ساعتين، فال2 hours المكتوبين عندنا دول ده مين؟ ده التوتال تايم. تمام. with average speed 25 km per hour. الافريج سبيد برضه مديها لنا، يبقى مدينا التوتال تايم ومدينا الافريج سبيد. بيقول لنا بعد كده ايه؟ if the racer covered the first 15 km. هنا بقى هنجزأ الريس، السباق نفسه، السباق ده هنجزأه لأجزاء. طيب قال لنا أول 15 كيلومتر، يعني أول 15 كيلو، المتسابق ده أخدهم في 1 hour، في ساعة. calculate the speed after the first hour till the end of the race. يبقى عايزين نحسب، يبقى هو كده جزأ السباق لجزئين. أول 15 كيلومتر ده تاخده في ساعة، والجزء التاني اللي احنا مش عارفين قد ايه الديستانس بتاعته. طب هو عايز ايه؟ عاوز السبيد of the racer، خلاص، in the second part، في الجزء التاني. تمام. احنا عايزين the speed after the first hour، بعد الساعة الأولى، خلاص، till the end of ايه of the race. هنعمل ايه بقى؟ ركز معايا. بص يا سيدي، احنا الجيفن اللي عندنا في البروبلم دي، احنا مدينا كل الديستانس، لا مش مدينا كل الديستانس، لكن مدينا التايم كله. التايم كله كام؟ 2 hours. ومدينا كمان الافريج سبيد. طيب ما دام مدينا التوتال تايم ومدينا الافريج سبيد، فاحنا بسهوله هنقدر نجيب مين؟ التوتال ديستانس، اللي هي المسافه الكليه، مسافه الريس كله. طيب افتكر معايا القانون بتاعنا بتاع الافريج سبيد الاول، اللي هنطلع منه التوتال ديستانس. من الماجيك ترينجل اللي مرسوم قدامك، انت عندك الافريج سبيد equals total distance over total time. يبقى عشان نجيب التوتال ديستانس، يبقى total distance equals average speed times total time، يعني 25 by 2 equals 50 كيلومتر. كده احنا جبنا مين بقى؟ total distance. يبقى الديستانس كلها بتاعت الريس كله 50 كيلومتر. طيب انت كده مش ملاحظ حاجة؟ احنا الديستانس كلها total distance 50 كيلومتر، ومدينا البورت الاولاني اللي هو first port 15 كيلومتر. يبقى بسهوله قوي نجيب السكند بورت، المسافه المقطوعه، الجزء الثاني من المسافه المقطوعه. تمام. فاحنا انت عندك التوتال ديستانس وعندك الفيرست ديستانس اللي هي 15 كيلومتر، نعرف نجيب السكند ديستانس، المسافه الثانيه. طب انت عندك التوتال تايم، الوقت كله بكام؟ 2 hours. وعندك الفيرست تايم، الوقت الاولاني بتاع الفيرست بورت ب 1 اور. فانت بسهوله جدا تعرف تجيب تايم 2 او الوقت او الزمن التاني بتاع المسافات التانية. طب تعالى نشوف كده مع بعض هيفيدونا في ايه الديستانس والتايم التانيين. بص كده، احنا عشان نجيب السكند ديستانس اللي هي دي 2، يبقى ايكوالز دي توتال، اللي هي توتال ديستانس، الديستانس الكليه بتاعت الريس كله، ماينس الفيرست بارت ديستانس اوف ذا فيرست بارت اللي هي دي 1. يبقى 50 ماينس 15 ايكوال 35 كيلومتر. يبقى الديستانس، الجزء الثاني، المسافه الثانيه بكام؟ 35 كيلومتر. نفس الكلام على التايم. التايم 2 او التايم، الزمن الثاني او الوقت الثاني بتاع الجزء الثاني equals total time minus time 1، يعني 2 minus 1 equals ايه؟ 1 hour. تمام كده. احنا جبنا الديستانس والتايم. سهل قوي ان احنا نجيب مين؟ السبيد. speed of the second part. يبقى speed equals distance over time equal 35 over 1 equal 35 km per hour. كده احنا جبنا speed in the second part أو the speed after the first hour، السرعة بتاعته بعد الساعة الأولى من الريس أو من السباق اللي هو قطعه. طيب number 3 بيقول لنا إيه؟ An observer in a moving car A in a straight line measure the relative speed of a car B which moves in opposite direction. He found that the relative speed is 140 km per hour. When the car A reduces its speed to half, the relative speed of car B becomes 100 km per hour. Calculate the real speed of the two cars. طيب البروبلم هنا يعني كومبلكس شوية، عايزين نحاول نفكر مع بعض نحلها بطريقة سهلة وبسيطة. هنعمل ايه؟ القصة الأول بتقول ايه؟ بتقول ان احنا عندنا two cars، كار A وكار B. تمام. في observer، شخص مراقب او ملاحظ اللي هو متفرج، يعني راكب في العربية اللي هي A وبيراقب العربية التانية اللي هي B.
الاتنين moves in opposite direction. فالobserver ده شاف B أو car B with a speed 140 كيلومتر per hour. يبقى هو الاتنين بيتحركوا عكس بعض، والobserver اللي هو راكب في A شاف B 140 كيلومتر per hour. دي بنسميها relative speed على طول. طيب بعد كده لما الكار A اللي فيها الobserver قللت reduce يعني قللت سرعتها للهاف للنص، الobserver ده شاف الكار B بسرعة أقل شوية 100 كيلومتر per hour. كل دي relative speed، سرعات نسبية، يعني مش ال actual speed أو مش ال real speed. هو بيقول لنا إيه بقى؟ calculate the real speed of the two cars. هنحلها إزاي؟ طيب أنت عارف إن ال relative speed equals VA plus VB، يعني ال relative speed لما تتحسب لما يكون two cars أو two objects moves in opposite direction. فالrelative speed اللي هي السرعة النسبية equals real speed بتاعت الobserver والreal speed بتاعت الايه الobserved object الجسم اللي بيتلاحظ. يبقى relative speed equals VA plus VB اللي هي equals كام؟ 140. يبقى number 1 أول خطوة VA اللي هي سرعة الobserver plus VB اللي هي سرعة العربية التانية equals 140. تمام. ومن الحركة التانية لما العربية قللت سرعتها بقت half VA plus VB equals 100. فهنخلي الأولى دي equation number 1 ونخلي التانية equation number 2. طيب بعد كده ركز كده في التو equations، يعني equation 1 و equation 2 هتلاقي VA plus VB equals 140. half VA plus VB equals 100. ينفع من equation 1 خلاص نجيب VB بس، يبقى from 1 VB equals 140 minus VA. طيب ليه يا مستر عملنا كده؟ ليه جبنا VB بس؟ عشان ال VB دي هنستخدمها في الايكويشن التانية اللي هي number 2. طيب يعني ركز بقى في 2 و 3. هناخد equation 3 اللي هي ال VB، خلاص دي ال value بتاعت ال VB هنستخدمها في equation number 2. يبقى half VA plus هنشيل ال VB ونكتب مكانها ال value بتاعتها، يبقى plus 140 minus VA equals 100. طب نكمل بقى، احنا كل ده عايزين بقى نجيب مين؟ ال VA. يبقى half VA minus VA equals minus 40. طيب بقى انا ماشي معاك خطوة خطوة. يبقى minus half VA equals minus 40. يبقى ال VA equals كام؟ 80 كيلومتر per hour. كده احنا جبنا مين؟ the speed of the first car، real speed of the first car اللي هي راكب فيها الobserver. تمام. واحنا اتفقنا من الاول ان relative speed لما يكون two objects moves in opposite direction relative speed equals the two real speeds، السرعتين الحقيقيتين، سرعة الobserver خلاص والobserved object، يعني relative speed equals VA plus VB. ده اتفقنا عليه من اول البروبلم. يبقى ال 140 اللي هي relative speed equals ال VA احنا لسه جايبينها ب 80 plus VB. يبقى على طول نقدر نجيب ال VB. يبقى VB equals 140 minus 80 equals كام؟ 60 كيلومتر per hour. طيب number 4 بيقول لنا ايه؟ In the opposite graph the ratio between the speed of the two objects approximately is كام؟ لما تيجي تبص على الجراف اللي عندك هتلاقي الجراف ده between distance meter time in second. طيب وعندنا two lines، خد بالك two lines line A و line B، يبقى هنا عندنا two objects A و B. هو عايز ratio between the two speeds of the two objects. طيب عشان نجيب الريشيو للتو speeds يبقى احنا محتاجين نجيب speed A و speed B. هنجيب speed of object A and the speed of object B. انتوا عارفين كويس قوي ان speed equals distance over time. طيب يبقى VA equals distance over time. هنجيب ال distance والtime ازاي؟ من على الجراف عندك ال distance هتلاقيها، بص اعلى point في line A عند ال distance 3
دي ده اختصار او رمز للديستانس. طب والتايم 1t اللي هو 1 تايم، يبقى هنا VA equals 3 over 1. طيب نيجي بقى اللاين B. لاين B احنا عندنا ايه؟ ها distance بكام؟ بص اخر بوينت عندك between ال 2 وال 3، ال 2 دي وال 3 دي، يبقى 2.5 تقريبا، يبقى 2.5. طيب والتايم تحت بكام؟ 4، يبقى VB equals 2.5 divided 4. كده احنا جبنا مين؟ VA و VB. VA 3 divided 1 أو 3 over 1، VB 2.5 over 4. عشان نجيب الريشيو بقى يبقى VA divided VB equals 3 over 1 ده اللي هي ال VA divided 2.5 over 4. طب انتوا عارفين كويس قوي ان احنا ممكن نخليها ازاي؟ 3 over 1 by 4، يعني نخلي الديفيجن دي نحولها multiplication، يبقى by 4 divided 2.5. 3 over 1 by 4 divided أو over 2.5. طبعا دي بالكالكوليتر هتطلع 12 over 2.5. 12 over 2.5 equals 4.8. تمام. هو عايز which result، مين من الأربع نتائج اللي عندكم دول هي تقريبا الريشيو approximately، تقريبا مين من دول equals 4.8. هتيجي تحسب كل واحدة فيهم، كل fraction موجود في الأربعة دول، هيطلع لك أقربهم اللي هي 9 over 2. 9 over 2 هتطلع 4.5، هي أقرب واحدة للcorrect answer. طيب number 5 بيقول لنا ايه؟ A car moves with a speed 54 km per hour. The driver had to press the brakes to decrease the speed to 36 km per hour in 2 seconds. If the car moves with uniform acceleration, find the time needed to stop the car from the moment of pressing the brakes. هنا عايزين time needed to stop the car، الوقت اللي خدته العربية عشان تقف. طيب في الأول خلي بالك إن السبيد عندنا في البروبلم in kilometer per hour، speed in kilometer per hour، إنما التايم second، فإحنا كده لازم نحول السبيد من kilometer per hour ل meter per second. طيب يبقى V1 اللي هي 54 كيلومتر per hour، احنا نفتكر مع بعض عشان نحول من كيلومتر per hour لمتر per second. times 5 over 18، يبقى 54 times 5 over 18 equals 15 meter per second. و V2 36 كيلومتر per hour، يبقى 36 times 5 over 18 equals 10 meter per second. وافتكر معايا الماجيك ترينجل بتاع الاكسلريشن، يعني الماجيك ترينجل اهو ال V2 minus V1، وعندنا هنا الاكسلريشن وهنا التايم. طيب لما نيجي نحسب بقى الاكسلريشن يبقى acceleration equals V2 minus V1 divided time. طيب يبقى 10 minus 15 divided 2 equals negative 2.5 meter per second per 2. تمام. طيب هتيجي تسألني يا مستر يبقى كده احنا جبنا الاكسلريشن في أول جزء من الحركة، لسه الجزء التاني. لا خد بالك، البروبلم قال لك فيها ايه؟ البروبلم قال لك فيها if the car moves with uniform acceleration. هو اداك خلاص تصريح كده ومعلومة ان الاكسلريشن ثابتة في كل الحركة، في كل البروبلم الاكسلريشن ثابتة اللي هي نيجاتيف 2.5 متر بير سكند باور 2. بس هو عاوز يحسب التايم في الجزء التاني بقى من الحركة، يعني عايز يحسب ايه؟ the time needed to stop the car، خلاص from the moment of pressing the brakes. عايزين نحسب بقى الوقت اللي اخده السائق ده عشان يوقف او يفرمل العربية، يفرملها خالص، يوقفها خالص من بداية ما ضغط على الفرامل. طبعا من بداية ما ضغط على الفرامل يعني من بداية ما بدأ يبطأ. طيب هو أصلا السرعة كانت كام؟ في الأول خالص 54، بقت كام؟ 36، وقفت خالص العربية بقت كام؟ 0. يبقى من امتى بدأ يدوس على الفرامل؟ من أول الحركة بتاعته، من أول 54 وهو بدأ يدوس على الفرامل. فإحنا هنعتبر هنا ال V1 اللي هي ال 54 كيلومتر بير اور، طبعا هنحولناها خلاص ل 15 متر بير سكند. وال V2 بقى خلاص العربيه فرملت، يبقى ال V2 بكام؟ 0 متر بير سكند. يبقى V1 15 متر بير سكند و V2 0 متر بير سكند. بس هنتعامل مع السرعتين دول. هو هنا عايزين التايم، فنبص على الماجيك تراينجل، لما نجيب التايم يبقى التايم ايكوالز ايه؟ V2 minus V1 divided acceleration. V2 0 minus V1 15
divided الاكسلريشن ثابته، احنا اتفقنا مع بعض. هو قال لك في البروبلم الاكسلريشن ثابته اللي هي نيجاتيف 2.5، يبقى نيجاتيف 15 divided نيجاتيف 2.5 equals 6 seconds equals 6 seconds. طيب احنا كده خلصنا الجزء بتاع النهارده. تعرضنا النهارده ل5 افكار مختلفه، افكار غريبه شويه جت في محافظات خاصه بالترم الاول. هي كلها محافظات مختلفه مش محافظه واحده. اتمنى لو في حاجه صعبه او حاجه مش واضحه غامضه ممكن تكتبوا لي في الكومنتس اللي على الفيديو ده، وان شاء الله هنعمل فيديو تاني لافكار مختلفه، مسائل مختلفه فيها افكار صعبه شويه، بحيث يبقى احنا كل الافكار حتى لو كانت غريبه يبقى اسمنا يعني عرضناها وشاركتكم الافكار دي، بحيث ان احنا نبقى مستعدين دايما للامتحان. اشوفكم على خير ان شاء الله في الفيديو اللي جاي.